Bonjour tout le monde. اليوم حنعطيكم une astuce باش ديروا بها دي غاتو تراديسيونيل بالكاوكاو. شوفوا كاين بلوزيور ايتاب، تبعوني ايتاب باغ ايتاب. هاد الكاوكاو دابيتود نغسلو في الغباريتو. في هاد لاستوس ما لازمش تغسلوه. عندي 1 كيلو تاع الكاوكاو، ما لازمش تغسلوه، نقيوه وحكموا ان طورشون بروبر ومسحوه بيان. هادي لا بروميير ايتاب. انا عندي ساعه ملاني شاعله الفوغ ديالي، دوك واش ندير؟ نطفي على الفوغ. شوفوا حنطفي، طفيت لو فوغ ديالي، نحكم الكاوكاو ديالي ونحطو في البلاطو. فوالا كما قلت لكم الفوغ تاعي عندي ساعه ملي شعلته، دوك طفيتو، دوك ندخل البلاطو تاعي للفوغ. دوك نخليه لو فوغ تاعي يبرد بيان. نعاودو نولي لكم بور لا دوزيام ايتاب. ولينا لكم لا دوزيام ايتاب. شوفوا انا ندير كلش قدامكم باش تفهموني مليحه. هذا وانا نحل الفوغ ديالي بيان سور حتى وين نبرد لي بيان الفوغ. شوفوا كيفاش يولي يقعد ابيض. فوالا شوفوا نفرد لكم، نقرب لكم، شوفوا يقعد ابيض. نعاودها لكم باش تزيدوا تفهموني مليح. الفوغ شعلته ساعه، نسيت باش نقول لكم شعلته كامل حتى لا ديرنيير طومبيراتور. كي جيت ندخل البلاطو تاعي طفيته، دخلت لو بلاطو تاعي وخليت الفوغ تاعي يبرد بيان. دوكا واش نديرو؟ نحكم لو طورشون، هو لازم يقعد بيض هكذا. ندير الكاوكاو تاعي في لو طورشون، واش ندير هنايا نكونكاسيه شويه، نخدم بالحلال نكسرو شويه. فوالا حطو شويه يتكونكاسا بركا، سيتو بلازمش يولي بزاف مفتت. فوالا دوك هذا نخلوه دو كوتي. دوكا لا troisième étape. فوالا بور لا troisième étape انا في 1 كيلو تاع كاوكاو حنخدم في قدره موين. ندير لتر ونص تاع الماء، نديرها في القدره. عندي لتر ونص تاع الماء، عندي 7 حبات قرنفل، وحده زوج ثلاثه، سيو كسروهم، 4 5 6 7، نورمالمون 7. هاي دايره 7 قرنفل. عندي ان كويير ا سوب تاع لا فاني، نديرها لداخل. وهنا عندي هنا حبه كبيره تاع القارص. القارص الصغير ديروا 2 حبات، ولا كانت الحبه كبيره ديروا حبه. واش ندير؟ نعصر لو جو لداخل ونزيد نرميها كامل. نعصر لو جو ونرميها كامل. فوالا هاديه هاد ليطاب. دوك نديرها سور فو. لازم النار تكون موينه، هي كي تبدا تغلي باش نحط الكسكاس تاعي تاع الكاوكاو. فوالا حطيته فوق النار. دوكا واش نديرو؟ شوفوا الكسكاس تاعي نحط فيه، هذه ليطاب الاخرانيه دوك نفهمكم. الكسكاس فيه نحط فيه الكاوكاو تاعي. هنايا راني دايره 1 كيلو. نتوما كي تحبوا تخدموا كونتيتي كبيره لازم يكون عندكم كسكاس كبير وقدره كبيره ودوبليو الماء. راني دايره هنا بوغ 1 كيلو لتر ونص تاع الماء، ولا درتو
2 كيلو ديروا 3 لتر دو. كل ما تزيدي الكيلو تاع الكاوكاو تزيدي في زانغريديون. دوك هذا نخليه هكذا حتى تبدا تغلي لي القدره تاعي باش نرفد الكسكاس تاعي نحطو فوق القدره. اللي قلنا القدره راهي سور فو موين. هنايا عندي ان جو دو سيترون حبه كبيره عصرتها، نديرلها كاس تاع لاتاي تاع مزهر، ونزيد لها ان كويير ا سوب تاع لا فاني. هادوما لي 3 انغريديون نحركهم دوك. انا نستنى حتى القدره تاعي تبدا تغلي باش نحط الكسكاس تاعي تاع الكاوكاو، وهي كي تبدا التفويره الاولى كي نشوفوا الفوار بدا نبدا نرش فيه على 3 خطرات ولا 4 خطرات هاد لو ميلونج اللي وجدتو اللي قلنا لا فاني، جو دو سيترون، حبه تاع جو دو سيترون و ان فيغاتي تاع مزهر. ولازم يقعد يتفور هو ساعه فوق النار. كي تلحق ساعه طفي عليه ونكملوا لا 4 ايتاب اونصومبل ان شاء الله. فوالا او بدا يغلي معايا. هنا نحط الكسكاس اللي فيه الكاوكاو. كي شفنا الغليه بدات دوك نخليه حتى وين نشوف التفويره الاولى بدات تطلع، نشوفوا الفوار بدا يطلع، نبدا نرش فيه هذاك لو ميلونج اللي قلت لكم عليه. كي شفت بدات التفويره الاولى بدا يتفور نحيه اور فو لو ميلونج تاعي، نبدا نفرغ فيه بشويه بشويه. فوالا نعاود نردو سور فو. راه جات ربع ساعه واحده اخرى، نزيد نرشو بهذاك لو ميلونج، نزيد نقلبو. زيد نردو يتفور. اي زادت جات ربع ساعه واحده اخرى، نزيد نحيه اور فو. شتو هو يتبدل لا كولور تاعو بصح كي ينشف يولي بيضه. نزيدلو بور لا 3 فوا ونخلطو ونردو يتفور. ومن بعد نزيد نكمل هكذاك جوج ربع ساعه واحده اخرى، نزيد نرميه لا 4 فوا لو ميلونج، نرش فيه لا 4 فوا ونخليه يتفور. كي تلحق الساعه تاعي نطفيه نعاود نولي لكم. عم جازو ساعه راني طفيت عليه. شوفوا قدامكم راني ندير كلش. نحكم جفنه، ندير لو طورشون في الجفنه، نحطو ان طورشون. لو ميلونج تاعي نرميه لداخل نفرغو كامل. دوكا شوفوا باش نوريكم. شوفوا هذا واش قاعد فيه الماء. علاش قلت لكم خدموا كونتيتي صغيره، وكي تخدموا كونتيتي كبيره لازم تدوبليو كاع لي زانغريديون عطيتها لكم. دوك واش نديرو، لازم نشفوه باسكو راهو مندي، نشفوه. دوك واش ديروا، تحكموا بابي جورنال. الجورنال يتباع بالميزان تعرفوه كامل. ديروا 3 فوي، وحده زوج 3، نحطوهم في الجفنه.
نحطوه sur le papier journal. طرشون بروبر، لازم يكون الطرشون بروبر. واش نديرو؟ نغلقو عليه هاي، نديرو رزمه نقلبوه هكذا باش يتوانسا، نخلوه حتى لو لوندومان هكذا. دوك غدوه من داك واش ديري؟ تحكمي ان بلاطو، تحكمي ان بلاطو، فرشي له بابي جورنال وحطي الكاكاو تاعك، فرشيه كامل. شوفوا حطوه في ان اندروا ماشي في الشميسه، حطوه في يكون في ان اندروا ايري. كيما انا نقدر نحطوه في الصالون باسكو في الصالون ما كاينش شكون يدور بزاف في الصالون، تقدروا تحطوه في كوزينه فوق بيفي ولا فوق فريجيدار. لي فاصون حطوه في ان اندروا ما يجينيكمش بصح. وشنو كل يوم تفيريفيو لو بابي جورنال كي تصيبوه معمر بالكرا، تبدلوا له اشاك فوا البابي جورنال. شوفوا هاد لا ميثود لازم تقعدوا اشاك فوا كل ما تشوفوا لو بابي جورنال بزاف تعمر بالكرا بدلوه، باسكو هو كل ما يطلق الكرا كل ما تروح ريحه الكاوكاو. هذه هي لاستيوس تاعو. فوالا عنده اون سيمين. شوفوا اشاك فوا نبدل له البابي جورنال. شوفوا كيفاش يتعمر بالكرا، شوفوا قد ما يطلق لو كرا تاعو مليحه. وشوفوا دوك هي هاد لا ميثود تقعدوا ماكسيموم 25 جور. 25 جور ميم يقعد شويه مي با او بوان وين كيما راهو دوكا هكذا، باسكو راهو تو لي جور راهو يطلق الكرا تاعو، وقد ما يطلق الكرا تاعو مليحين. وبيان سور كي تكملوا كامل 25 جور تفيقوا لا كولور تاع الكاوكاو تاعكم يتكلارسا. اون بليس كي تكسريه تسمعيه يترتق، كي تسمعيه يترتق تعرفي بلي نشف الكاوكاو تاعك. تماك واش ديري؟ حكمي غلاف تاع المخده بيان سور يكون بروبر، ديريه لداخل، حكمي ان غوز دو فاني قطعيها اون دو ورميها لداخل، غلقي عليه. كي تحبي تستعمليه في لي غاتو تاعك تجبديه وتستعمليه في لي غاتو تاعك. قلت لكم ديروا به دي غاتو تراديسيونيل. فوالا جيسبر ما نسيت والو، قلت لكم كلش. اي كوم توجور نقول لكم ولا تحبوا جديد ديروا الجامي، لحقكم جديد.